أنين ضج في صدري لظاه، ودمع من مآقي العين سالا. هي الأقدار قدرها إلهي، به آمنت سرا أو جهارا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يغار، وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله. متفق عليه. الغيرة هي صفة ممدوحة ومحمودة حتى في الإسلام، فلذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ذات مرة سأل الصحابة وقال: ماذا يفعل الرجل إذا وجد مع زوجته رجلا آخر؟ فسعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه بدأ بالكلام وقال: سأضربه بالسيف المصفح، أي بطول السيف، أو عفوا بعرض السيف، أضربه ضربا مبرحا، ضربا جيدا. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال للصحابة: أتعجبون من غيرة سعد؟ وأنا أغير ولد آدم. وفي رواية: وأنا أغير الناس والله أغير مني ومن سعد. لأن الله سبحانه وتعالى قال: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. فسعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه كان شديد الغيرة، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أنا أغير ولد آدم. وهذا لا شك في قول الرسول صلى الله عليه وسلم أنه لا يوجد أحد أغير في من خلقه الله سبحانه وتعالى من الناس، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: والله أغير مني. فالمهم هنا نحن حتى سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه معروف في تبعه أنه عندما كان يطلق امرأته فمستحيل أن يتزوجها رجل آخر. هذا من شدة غيرته، ما كان أحد يقدر أن يتزوج المطلقة من سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه. فلذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يغار بمعنى غيرت كنا، وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله. الله تعالى يغار، ولكن على أي شيء يغار؟ أن يأتي المؤمن ما حرم الله. الشيء الذي حرمه الله المؤمن يرتكبه، فالله تعالى يغار على هذا. فلذلك ينبغي لنا جميعا أن نبتعد عن جميع ما حرمه الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.